السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم خاوتنا متابعين أثاث ثقة. كل يوم رانا نطلع عليكم بحاجة جديدة، نفرحوكم بحاجة جديدة. نتمناو أنه نكونوا toujours في الخير بالنسبة لكم و toujours نفرحوكم بالجديد. اليوم جبنا لكم la chambre ميلكا 3 المعروفة في محل أثاث ثقة. هاد la chambre صدقوني خوتي chambre هايلة بزاف ومصنوعة ب le bois hêtre، والسومة تاعها ثاني بزاف هايلة ب 16 مليون و800 بالنقل والتركيب ل 48 ولاية. نبداو خوتنا في الشرح تاع هاد la chambre. toujours قبل ما نبداو عندنا نضربوا جولة على la chambre. كيما راكم تلاحظوا فيها راهي simple، خدمتها بزاف simple. الناس اللي تحب la simplicité على بالهم باللي حاجة كي تكون simple ما تتملش. شوفوا même la coiffeuse تاعها بزاف هايلة، même la tête de lit. petit dossier ثاني كيما راكم تلاحظوا فيه كامل خدمة متقونه ومتناسقه خاوتنا. نبداو ب la garde-robe تاعها اللي راكم تلاحظوا فيها الان. هذه خاوتي فيها 2 متر 40، 2 متر 43. ومرحبا بكم في المحل، ارواحوا تشوفوا الخدمة والملمس. la finition بالعين ما تكفيش، ارواحوا شوفوا الملمس تاعها اللي بزاف هايل وبسومه هايلة 16 و800 بالنقل والتركيب ل 48 ولاية. ورانا هنا نساعدوكم كي تجوا المحل اثاث ثقة نساعدوكم خوتي. بعد ما شفنا الشكل الخارجي تاعها، شوفوا الباب الوسطاني ثاني خدمته بزاف متقونه. فيه هنا يا خاوتنا مخدوم كما راكم تلاحظوا فيه ب l'alicot في la couleur noire، مخدومة كامل 45. هاد la chambre راهي خدمتها في la gamme، ولو لاحظتوا معايا les côtés تاعها les portes تاعها جاي كاع هكذايا جاي galbé كما راكم تشوف خوتنا. الشكل تاعها الخارجي غني عن التعريف وهايله هايلة هايلة. نبداو خوتنا بالشكل الداخلي ولا المحتوى الداخلي. تفضل معايا الاخ وليد نبداو نشرحوا لهم. واش راك وليد لاباس؟ السلام عليكم الاخ عبد الرحمن، مرحبا بكم. toujours معكم اثاث ثقة ودائما الجديد باذن الله، دائما نفرحوهم بالجديد وليد ان شاء الله. وجبنا لهم اليوم ميكا 3 خوتنا. نبداو كالعادة من الباب. هاوليكم الباب الجانبي واش فيه؟ عندكم الداخل قسمه هايلة بزاف، عندكم 4 étagères plus le bas تاعها. le bas تاعها تسمى يولو كاين 5 طبقات. باش نوضح لكم واحد الامر الصح على بالي تهمكم، le haut تاعها و le bas مخدومين بال multipli، حاجة صحيحه سما كونك مهني، حاجة تاع دوام. من ناحية la chambre تدي هاد la chambre روح مغمض عينيك مهني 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 صح. نروحو شوفوا في الوسط. في الوسط عندنا étagère plus وين دير la tringle تاعك. هنا تجي la tringle، هنا تعلق حوايجك هكذا. les étagères تاعها خاوتنا كامل مخدومين ب le chant ب l'aluminium، سما هنا ما تخافش تقيس روحك ولا هذا راهو un chant مادة تاع الالومنيوم. شوفوا le haut تاعها، le haut تاعها ثاني واعر وليده شباب. le haut تاعها صحيح بزاف شباب، le hêtre معروف بالصحة وب la finition. بعد ما شفنا الباب الايسر والباب الاوسط، نشوفوا الباب الايمن واش فيه. اخ وليد هذيك ايوا تروح من الهي وهذيك في الوسط صح. الباب الايسر، الباب الايسر ثاني فيه 4 les étagères، فيه 4 étagères و plus le bas يولو 5 طبقات. même خاوتنا ال séparation راهي بال chanvre ب l'aluminium. هاوليكم le chant ب l'aluminium، خدمة متقونه وكلكم مهنيين مع محل اثاث ثقة. البيبان تاعها خدمتهم بزاف متقونه. لو غلقوا الباب الايمن والرايه تاعها ما تسمعوهاش، خدمة ما شاء الله. ولو لاحظتوا معايا باللي البيبان تاعها كامل فيهم des poignées en bois كيما راكم تشوفوا. هذا un poignée، هذا un poignée، هذا ثاني un poignée. فين ياك شغل article صغير هذا la chambre. عبد الرحمن لهنايا ما تغبانش bien sûr، بيبان هايلين بزاف. بعد ما شفنا la garde-robe تاعها كيما قلت لكم فيها 2 متر 40، نروحوا le lit تاعها. le lit مخدوم capitonné. ال capitonnage تاعو ماشي هذاك اللي جاي خشين وكاع، جاي صغير ومتحوف. même بالعين تشوف نظره هايله. même la tête de lit، l'encadrement تاعها راهي en bois hêtre، بخشب الزان، ومخدوم من لهنايا galbé ثاني على حساب la garde-robe وعلى حساب la coiffeuse. ومازال تزيدو تشوفوا بزاف صوالح يعجبوكم في هاد la chambre. le petit dossier ثاني راهو en bois hêtre، ما فيش capitonnage كما راكم تلاحظوا. جاي فيه هاد le patinage flammé ب la couleur noire، ومن تحت جاي عالي مرفود ب des pieds en bois hêtre. سما من ناحية الماء خلاص كونك مهني. بعد ما شفنا le lit اللي فيه 1 mètre 60 على 1 mètre 90، نروحو نشوفو la table de nuit. هاي ليكم la table de nuit ثاني، مخدومة هنايا 45، ديكوباج تاعها 45. فيها deux tiroirs، les deux tiroirs خاوتنا finis، bien finis، toujours بال rail glissante télescopique. و toujours عندكم la garantie في محل اثاث ثقه. اي حاجة تخافوا منها في اي chambre à coucher ولا في اي صالون، راهي عندكم la garantie. خاوتنا، ما تنساوش الاعجابات، طلعوا les j'aime le maximum. les deux tables de nuit خرجوا بزاف شابين خويا وليد مع le lit. اذا تشارك لي هذا الامر قول ايه، اذا ما تشاركنيش قول لا لا. خويا شابين، الاخ عبد الرحمن، ما شاء الله حاجه. تلاصقي، تشوف لهنا 45، ثم ثاني 45، la tête de lit ثاني مخدومة 45 45، خدمة ما شاء الله. نشوفوا خاوتي la coiffeuse تاعها. la coiffeuse تاعها فيها trois tiroirs كما راكم تلاحظوا فيها قاعدة زجاجيه، والخدمة بزاف finie. même les tiroirs تاعها هنا ال design تاعهم le même design اللي تشوفوه في ال petit dossier، le même design اللي تشوفوه في l'armoire. flammé، خدمة flammé. نقول الاخ عبد الرحمن les tiroirs. les tiroirs، نفتحوا les tiroirs تاعها. les tiroirs تاعها كامل بال rail glissante. ومن الداخل ثاني très propre خاوتنا. المراية تاعها l'encadrement ثاني en bois hêtre. و toujours نقول لكم خاوتنا، هاد الشباحات هذوما راهم يزيدوا ثاني النص في la chambre à coucher. خاوتي، السعر تاع هاد la chambre نذكركم به هو ب 16 مليون و800، ب 16 مليون 800، بالنقل والتركيب ل 48 ولايه. 16 مليون 800 بالنقل والتركيب ل 48 ولايه. وما ننساوش خاوتنا le pack promotion اللي فيه sommier coffré، matelas D 30، porte-manteau، pouf، زوج مخيطهم بسند، 3 ملايين ونص. ولا تحبوا le pack D 25 اللي فيه matelas D 25 و sommier coffré و porte-manteau و pouf وزوج مخيطهم بسند، 3 ملايين برك. نشكركم على متابعه هذا الفيديو، نشكركم على دعمكم المتواصل وتأييدكم المحل أثاث ثقة. ما تنساوش الإعجاب والنشر والتعليق. والسلام عليكم، سلامة.